دابا الا سولكم l'examinateur نهار الامتحان، الا قال لك tirer ال capot، كنجيو لهنايا هاد ال tirage هذا كما كتشوفوا، هذا كنتيريو هكا. دابا راه تحل، غادي نجيو كنهزو واحد البوطونه هنايا هكا، كنجيو كنهزو هادي، عقلو عليه، هادي نديرو بحال هكا، وكنديرو ال piquet ديال هذا، voilà ال piquet كديرو في بلاصتو هنايا، ياك. الا سولكم، الا قال لكم شنو هو هذا، غتقول ليه ال batterie. ال batterie فيه ال plus وال moins. دابا ال batterie الا خوا ليك مثلا، بعض المرات كتخلي الراديو شاعل، ملي كيخوى شنو كدير؟ كطلب شي واحد كتكون عنده الطوموبيله و l'écosse، كيجي حتى هو كيحل ال capot، كيكون مقابل مع الطوموبيله، كيدير هذوك les cosses، كيدير ال plus مع ال plus ديالو هو وال moins مع ال moins، كتسنى شوية وكديماري، ديك الساعة ال batterie كيعمر. هذا ال cache ديال الفيزيبلات ديال الضواو ديال الطوموبيل مجموعين هنايا. هذا ال mémoire ال boîtier، هذا هو ال mémoire ديال الطوموبيل، هذا ما خصوش يقيسو الماء، لا هذا ولا هذا بجوجهم. هذا الزيت ديال ال frein، راه اللوغو ديالو تما باين، راه فيه ال maximum وفيه ال minimum. ها هو ال minimum، دابا هو راه في ال maximum، يعني راه مزيان. عندنا هنايا هادي هي مصفاة الهواء، هادي مصفاة الهواء الا كانت موسخه عامرة بالغبره كتنقيها، كضربها بالريح ولا كتبدلها. هادي بحال كتصفي داك الهواء، ما كيخليش داك الهواء موسخ يدخل للموتور باش ما يتوسخش. هو هذا مصفاة الهواء. هنايا شنو عندنا؟ عندنا الزيت ديال الموتور، ها هو اللوغو ديالو، هذا هو الزيت ديال الموتور. وعندنا la jauge، la jauge هو باش كنقيسو الزيت ديال الموتور. فوقاش كنقيسو الزيت؟ مع الصباح كتكون في الطريق مواطيه، قبل ما نديماريو كتكون الزيت هابطة ديك الساعة، ماشي بحال ملي كديماري الزيت كطلع. هاد la jauge هذا شنو فيه؟ راه فيه اللوغو ديال الزيت، شي ها هو، حتى هذا راه فيه الزيت ديال المحرك، هذا فيه ال minimum فيه ال maximum. هذا عندنا الماء ديال الرادياتور، هو هذا سائل التبريد، كيتسمى سائل التبريد، هذا هو اللي كيبرد لينا المحرك ديال السيارة. هذا الماء ديال، الا ما كاينش هذا الماء هذا راه غطلع لك هذيك البوله ديال السخونيه تما، راه خطر. الا طلع ديك البوله ديال السخونيه راه خصك توقفي. هذا هو ال essuie-glace، هذا كيتسمى ال essuie-glace. وهذه اللي ب l'inox اللي كما كتشوفوا راه كاين لتحت، هذا هو ال catalyseur، ما كيخليش الدخان يخرج، ياك، وكيتجمع فيه الوسخ، فهمتي؟ ال catalyseur باش يتنقى خص ديما السيارة تمشي في l'autoroute باش كيتنقى داك ال catalyseur مزيان. هادشي اللي كاين. المهم غادي يسولوكم على هاد المسائل هادو غتجاوبوهم، هادشي راه ساهل. تاخذ الزيت تما غير على وجه ديال. دابا هذا هو الفلتر ديال الزيت، دابا غنحيدو هذا الفلتر ديال الزيت هو هذا. السلام عليكم. دابا غنبداو باول العملية، غنحلو فلتر الزيت هو الاول. حنا خشينا الساروت، بسم الله، ها هو تحل، ها هو كان كيبان لكم، ها هو كيتحل. هو راه مخبي بين هذوك هاد التيوات هادو. هذا هو الفلتر ديال الزيت، غنحيدوه دابا. ديما ملي كدير ال vidange كتبدل معاك الفلتر ديال الزيت باش ديما كتهلا في الموتور، ما كتكونش ديك الزيت كحلة موسخه. هذا هو ال cache ديال الفلتر، حيدناه. هذا هو الفلتر القديم كما شفتوا معنا، ها هو الزيت محروقة يعني قديمة. مصفاة الهواء الدور ديالو ما كيخليش الغبرة تدخل للموتور. كما شفتوا معنا هذا هو مصفاة الهواء، الفلتر ديال الهواء. انا راه موسخه، كاينه شي حاجة تما. ديما ملي كتبدلو مصفاة الهواء كتنقيو هاد البلاصة هادي باش ما تبقاش فيها الغبرة. كما شفتوا هذه هي مصفاة الهواء الجديدة، غنركبوها في بلاصتها. اذا كان هذا الفلتر هذا موسخ، راه هو اللي كيسبب في الاستهلاك ديال الوقود. هو داخل النقي ديالو. هنا راه نقي، هذا هو ال cache ديالو. هاد السيارة هادي غنديرو لها ال vidange، غنديرو واحد décalaminage، غنبدلو الزيت، فلتر الزيت، فلتر الريح، فلتر المازوت. كيتشونجا على ثلاثة الفيدونجات، يعني 30000 حتى 40000 على حساب المادة ديال المازوت. اولا ها هو فلتر الريح، بسم الله. كنحلو هاد الفيسات، كنجرو هاد ال cache، كنلقاو هو فلتر الريح. هذا بحال قلتي الريه ديال الانسان، فاش كتكون الريه مسرحه راه الانسان يقدر يضرب 5000 حتى 6000 كيلومتر هو مرتاح. ها هو الفلتر مخنوق، هذا كيخلي الطوموبيله تاكل المازوت، غادي نشونجيو ان شاء الله. وفلتر الزيت ها هو ال cache ديالو، ها هي البلاصة ديالو هنايا. هاد فين ما كنبدلو الزيت كنبدلو مع الفلتر. كنا بكري كان الزيت ما مطورات، كان الزيت ديال 3000 4000، كنقولوا لل client يمكن لك تخلي هاد الفلتر تضرب به 10000. دابا الحمد لله ولات الزيت 10 40 ديال 10000، ولات 5 30 ديال 20000. يعني الفلتر فيما كنبدلو الزيت كيتبدل مع الفلتر. وهذا وفلتر المازوت ها هو، غنخليو على 30000، هذا عاد كيتشونجا. OK، هذه البواطه ديال الفيزيبلات، كيكونوا فيها الفيزيبلات ديال جميع السياره، كيكونوا الفيزيبلات ديال ال démarrage، ديال la clim، ديال ال pare-bras، ديال السينيالات، ديال يعني كلشي كلشي كلشي. العقلية الموتور كاين هنا في هاد la boîte ديال الفيزيبلات. هذه بواطه ديال الفيزيبلات، à part بواطه ديال الفيزيبلات كتبع ال boîtier. العقل الموتور هو هذا ال boîtier، هذه هي الكاسيطات الموتور، فيها كل شيء، اي حاجة فيها داخل، فيها فلتر المازوت، داخل فيها circulation ديال les injecteurs، ديال البومبا، ديال التيربو. اي حاجة كتوقع في الطوموبيل كتدخل لل boîtier، وال boîtier كتعلم الطابلو، هي باش كتحتاجوه باش كندوزو لل scanner. ال scanner باللغة العربية هي la balise. هذا ال batterie، ها ال plus ها ال moins. هذا ال batterie كيكون L2، كيخرج من la maison L2 d'origine، ولكن حنا فاش كنبغيو نشونجيو ال batterie كنحاولوا نديرو L3. يعني كاين الحمد لله تا هما اتساع، غير ديالنا هنا فاش كيبغيو يخرجوا ال batterie طوموبيل جديدة كيخرجوا L2 باش يقتصدوا شويه. هذه القرعة ديال زيت frein، الانسان ديما يحل القرعة بحال هكا ويقلب الزيت. ها هو الزيت، الحمد لله مزيان مزيان. هاد الشويه اللي ناقص غيكون ال plaquette تشكل واحد 30% ولا 40%، ولكن الزيت باقي مزيان. بقيت غنشونجيو ال plaquette، كيرجع مع ال changement ال plaquette مع كتعمل القرعة راسها. نتاج جيت الماء شوية على حساب الحال سخون. هنايا كنخوي الزيت. دابا حنا هنا كنديرو ال vidange، ها هو ال bouchon. هنايا قرعه الماء، هاد القرعه، هاد ال bouchon ما يمكنش تحلو والطوموبيل تكون سخونه. ديما كيتقلب الماء في الصباح كتكون الطوموبيله باردة باش ما كيكونش compression ديال الماء. هذه القرعة ديال ال essuie-glace، فاش كيكون الشتاء كيكون العجاج، pare-brise كيتوسخ، هنا فين كدير الماء ديال ال essuie-glace. ها هي، وها هي ال essuie-glace باين، وها هو الشطاطب. هذه la jauge ديال الزيت، بقيتي في الصباح فاش كتقلب الماء كتقلب الزيت بحال هكا، كدير la jauge. كيسمحوا ليا، كنجبدو la jauge بحال هكا، كنقلبو الزيت. الا كان الزيت وصل لهنايا راه مزيان، الا كان هنا راه ناقص. ها هو كيكون الزيت كيلعب ما بين هاد الشرطة الاخرى وهاد الشرطة الاولى، الا كانت الشرطة الاولى ضروري ما تزيد الزيت. الا بغيتي كتحرك بهاد dépanner بها يمكن لك تكون هنا في النص، ما بين النص والفوق يمكن لك تحرك بها. اما هو ال minimum ديالها هو هذا، وال maximum هو هذا. نرجعوا ل jauge البلاصه.